نفس الأحداث اهي بتتكرر، رجعوني لكل حاجة وبيطالبوني إن أنسى وأكون طبيعي وأجيب شهادة. معلش يا حاج أنا لسه بشوف العزل حل، الأوضة اللي أنت رافضها دي حضنتني أكتر من أي حد. مش لاقي وصف لحالتي قد جملة شوهوني، صعب عليا أقول والله يا أهلي أكتر ناس أذوني، وأنا عديت بطولي حيطان الأوضة يشهدولي، لا مرة طلبت تسمعوني ولا طلبت تصلحوني. أنا عديت عشان أعيش، أما الأحداث دي دماغي بيتها، كنت تخاف من البيت وناسه تنام وكل خوفك تصحى، وكأن حد ماسك روحي ومكتفها بالحاجات اللي أنا حافظها، بريحة الجو اللي أنا عارفها. أيوة ده أنا المريض بكامل عقله، أنا اللي بيهرب من اللي فات بيجيله في نومه ويزعقله. ما كان باليد حيلة فبص للسما واستنجد، كان فين السند وانت كل ليلة تنام متنكد. أما تشوفني صايع أصلا مهما أعمله ومهما اتغير، لما أكون في عينيك قليل مهما أكبر شايفني صغير. ما كانش سهل احس بوحده وغربه بينكو، راحت ايه ده انا كنت بنام وبصحى على زعيقكو. فاكر كل اللي حصل بالتفصيل وما نسيتوش، من خوفي كنت اعتذر على اللي عملته وما عملتوش. كان المفروض اشوفكم كمان معرفتش اشوفكو غير وحوش، بهرب منكو في نوم بتطلعولي في 100 كابوس. بس بتفرق لما تيجي منكو بتتعب، لما تدارى منكو في الغريب عشان وجودكو بيرعب. كلمة محتاجكو على لساني بس اخر اكتبها، كان طبيعي الجأ للوحدة لما يجيلي الحضن منها. ما احناش زي بعض لا، كل شخص له قصة شكل، ودي مش اول مرة احس ان انا غريب معرفش حد. حيطان الأوضة لو تتكلم تحكي حاجات تجن العقل، كل شيء بيبقى سهل لو بعيد عن ضغط الاهل. لما تعجبوني بعزلة تامة وتقولولي قاطع صاحبك، او لما ترموا كلام في نص القعدة يقتل اصلا، لما تقصوا جناحي بدري وتقولولي ده لمصلحتك، لما احب العزلة وعشا اسمع جملة طب براحتك. كل ده فعل فاعل ما فهمتونيش ولا مرة، عرفتوا ليه الأوضة احلى من وجودي معاكوا بره. بكلمة بس منكوا تهدوا كل شيء اتعمل، اقسم بدين الله الضغط النفسي يهد جبل. اما تشوفني صايع اصلا مهما اعمله ومهما اتغير، لما اكون في عينيك قليل مهما اكبر شايفني صغير. ما كانش سهل احس بوحده وغربه بينكو، راحت ايه ده انا كنت بنام وبصحى على زعيقكو. فاكر كل اللي حصل بالتفصيل وما نسيتوش، من خوفي كنت اعتذر على اللي عملته وما عملتوش. كان المفروض اشوفكم كمان معرفتش اشوفكو غير وحوش، بهرب منكو في نوم بتطلعولي في 100 كابوس.